misuse جدا. هالمرة ما في كتير ضوء، ما جاي على بالي يوم شغلكم ضوء وحركات، خلص هيك ابلعوها اليوم هيك. من هلا بدنا نبلش. هاي لحمادة بلبن، هاي لقرقوطة اذن بنت عمتي، هاي لجفن مياس. بنطحكم من هلا. قلنا اسئلة، مشتاق لكم جدا. ثواني، هون ما عم ببين معي ال ما كتير عم بيبينوا الكومنتات هون، فمضطر افتح من هون. مو fan واحدة بصراحة، هن fans. محضرنا أعمال جديدة، في كتير شغلات للزوزة عم تتحضر وكتير قريبة. مسيو توتو بشوني انتو. كيفني للزوز؟ شفت عينكم ما في ألذ من هيك، الحمد لله. مسقع شوي، بردت عنا. الغنية الجديدة اسمها صبرا. شو اسمها؟ صبرا. أنا عن نفسي من بعد ما طلعتها ما قدرت أسمع شوية تسويق العكسي هاد، بس ما فيني أقول لكم شي عن صبرا غير صبرا، لأنه كتير قريبة وكتير حلوة وكتير بتحكي عنا كلنا. فصبرا. هلا اسألوني عن الاشياء اللي ما بقدر، يعني مو ما بقدر، بس ما سنحت الفرصة اني جاوبكم عنها، وبجاوبكم عن كل شيء. خشوا علي بالذاكرة تشوف. انا مو حليان وانتو هيك عم بتشوفوني، انا ما دخلنا بشيء. شو بحب اشرب كل يوم؟ شاي. شو اسمك الحقيقي وشو سر لقب الشامي؟ اسمي الحقيقي ببقى بخبركم عنه. شو سر لقب الشامي؟ لانه بالمكان اللي انا كنت فيه كنت الشامي الدمشقي الوحيد بيناتهم، ف ينادوا لي الشامي ليميزوني، ما ينادوا لي باسمي، فالشامي الشامي وضل الشامي. مرضان؟ لا مرضان لا. معكم بحربة مبدئيا. الشامي الوحيد بين مليون شاوي، ها اسألوا هواس. وأنا أعتز، أنا أعتز بهذا الاسم، إن شاء الله أكون قد إني أحمله أساسا. أنا حاليا وين ساكن؟ بجوال، جوال رحال يعني، وين ما بدكم. سواح، حلوة سواح، جديدة، سواح في البلاد، سواح وين ما بدكم تلاقوني، من بلد لبلد. انت حاب بنت؟ عادة بحب شباب. حالة لي سؤال شوي، بعتذر. لا لا زعلانين مني، شو عملت أنا؟ في صديق ما خذلني من الأرطة الماضية؟ لا، ما بي حدا تقريبا، تقريبا انه في ناس بتواصل معهم بعدني لهلا، بس الغالبية طلعوا من حياتي. منيح، منيح جدا، منيح الحمد لله. ماكو احد عراقي. اتحداكي، اتحداكي. اكو، اكو. لازم تعمل تصفيات بالعلاقات. حبي أنا كل أول خريف بيهر وراقي، بيضربهم الجف كل أهلي وناسي، بيتركوني بالوحدة مع كل أحزاني، بعزف الأسى عكل أوتاري. فما في داعي أعمل تصفية، هن كل أول خريف بيهروا لحالهم. صوتوا لي اليوم؟ إن لم تصوت اليوم فاعلم أن الشيطان قد منعك. غالبا ما في أي سبب تاني إنك ما تصوت لي غير أن الشيطان قد منعك. بعك بهربة، واحد مثلك بعه بهربة. وصلتني هيك اخبار، انه شو اسمه، انا بفتح التيك توك بلاقي انا ابن خالة امه للشامي. انا الشامي بزماناته كمش لي عروضة اذني، فانا صرت بنت خاله للشامي اخوي. اليوم شفت فيديو كتير ضحكني. توقعت كل شي بحياتي انه يصير اسمي مودي مثلا يعني. مودي. الحمد لله. بس الشيء الوحيد اللي ما تخيلته انه تكون ليلى سلاحف النينجا. انه لازم بالمقابلة تقول انا بدي اعترف لكم بشيء، شو؟ انا سلاحف النينجا. البق لك يعني بدها تزبط اكثر. لا يعدمني اياهم بجالحة. انا ما في اي حدا من عائلتي او اي حدا قريب مني او اي اي شيء من حياتي موجود على ال social media، وانا اللي معروض من حياتي على ال social media اقل بكتير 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 من اللي موجود بحياتي عن جد يعني. خلص عن جد خليني صارحكم، خليني صارحكم، بدي احكي لكم بشغلات كتير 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 حقيقية عني. الشغلة الأولى إنه أنا اسمي مودي، هي اتفقنا عليها كلياتنا بنعرفها أصلا، بديهية يعني إنه باين علي اسمي مودي، يعني شو هالاختراع هذا بدها اثنين يحكوا فيها. الشغلة الثانية خلص بس معلومة هلا إنه أنا اسمي مودي وليلى من سلاحف النينجا. آخ شو ثقيل، آسف آسف بعتذر. البنت مناسبة تكون سلاحف النينجا أكثر من إنه تكون ليلى. اعتبروني والله عم حاول اقرا قدر الامكان تعليقات بس ما عم بتبين. الله يبعث لكم شغله تعملوا ترند عليها وهيك شي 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 موهبة، شي شي مهنة، شي قصة تفيدكم بحياتكم أحسن من هالهبل اللي بتعملوه على ال social media. يلا اعملوا يلا اعملوا مقابلة معي، أنا وافقت. خشوا علي بالزاكي. لك حبيبي يا برهان. لك والله وحياة امي انا معكم، انا مبدئيا انا معكم، بس عم حاول قدر الامكان انه اقرا التعليقات ما تبين معي. ان شاء الله بالفترة الجاية لازم يكون لي نزلة على سوريا، ما خبرتكم بال story انه في جولة ضخمة ان شاء الله. يا جماعة انا والله بعتذر اذا كنت ثقيل بالموضوع، بس انه هو استغراب قد ما انه بتضايق، ما بيضايقني الموضوع، بستغرب انه ليه عم تعملوا انه بيطلع فلان انا قرقوطة اذن الشامي وانا انا حاجبه اليمين للشامي. شو بك اخي؟ خلص صلي على النبي، صلي على النبي، قول اللهم صل على النبي، روق، اشرب شاي، روح تعلم لك شي قصة تفيدك بحياتك. بدكم ناخد جيستات او شي؟ انا شفت سؤال للزوز حرد عليه، بس انه انتم سألوني انا معكم. انا بسرد التعليقات، بنسى اني بال live خلص. هتيجي مصر؟ بس هاجي مصر، دخيل الله شو ناطر. اكيد، ومتحمس لهي الخطوة. وفي شيء كتير غريب بالنسبة للشام، يعني ما عملته من قبل، وكتير حلو وحيفاجئ باللهجة المصرية إن شاء الله بالفترة الجاية. طب خدني بسربها بسربها تقنعوني. ليش عم تضحك؟ لأنه عم بقرا التعليقات. شو دخلك؟ شو دخلك؟ شو دخل؟ هلا بعد ما تحدد 100%، بس في مشروع ألبوم، يعني ما عم تشبعوا انتو بغنية غنية، ف في مشروع انه زدت ألبوم، فلنشوف كيف ماشية الحكاية. تركنا بلا محتوى، يفضعين الكذب. والله العظيم كنت جماعة بتتبلوا. امبارح راميلكم post وهي live، وقبلها شو كنت اعطيكم؟ بصراحة ما في شيء معكم، بس انه هلا صار في شيء، يعني مو من حقكم بصراحة. ومشان ما تقولوا عني غدار، مثلا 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 اعطيتكم وقت قبل ما افتح live وخبرتكم، وبعدين فتحت live. في اروق من هيك؟ في حفلة بألمانيا؟ أكيد في حفلة بألمانيا. احكي لنا لبناني ولك تربقني. أكيد لا، ما عم بحكي لبناني هلا، عم بمزح. آخ، أخذوا فيديو هلا حيضلوا يستخدموه لموت، والله العظيم ما بدي أحلف. هذا تبع تربقني هلا إذا بتحطوه على الفيديوهات حمادات فارمكم. خلينا نتفق من هلا. افتح تيك توك، قلب على كل شغله حاطينه الفيديو، بنقرق من قلبي، بنقرق. كنت امزح معكم ورميت رمي هيك. هلا بحكيكم لبناني مزبوط. يا حبيبي يا برهان، يا حبيبي انت. ما عم لحق التعليقات. في ألطف من هيك يا الله، في أحلى منكم. أنا عم بقرا من التليفونين. والله العظيم حمادات حقراء، والله حمادات حقراء. شو بدي أقول؟ شو بدي أقول؟ المفروض رفع معنويات، المفروض شغلات. هو انتم بصراحة بتعطوني شغلات لزوزة ورفع معنويات، بس تستلبسوني أكتر. انتم بتستلبسوني أكتر. فوتوا على التاجات بحسابي، بتشوفوا انه التصاميم اللي فيها استلباس لإلي أكثر من التصاميم اللي فيها حب وحنان. عندي أنا بدبركم، أنا. أنا بخبركم. خليك متواضع يا حبنا، اتركوني افكر بالموضوع. بعرف من كتر المحبة يا تقبروني انتو، والله بعرف. انا ما عم دق، ما حتوقعوني، ما حتوقعوني. عنده حزين وانا حزين، انا جدا حزين. مو شايفين بعيوني لمعة حزن؟ اسمي مو هيك بنقرا، مش مهم بصراحة. بس انت تستلبسيني عندي بدبرك. ما تبعت لنا بوزات. على فكرة انتو عم تعرض عم تعملوا زبط صح صح. اخوي اخوي يلا انتو عم تعملونا مادة للمسخرة. انا بكون موزن اغلب ال live انه خلص هلا بدنا نوزن انا والحمادات وما نعيش وما نستلبس البشرية. انتو التعليقات عندكم شو؟ كرهانتك، يربقني، احكي لنا انجليزي، تنمر من باب التنمر، اخوي اخوي مثلا، لقح، كل شيء استلباسات بالدنيا التي لا تسمح لي انه انا وزن انتو بتعملوها. خزان حزان. شو جايكم فيديو كليب اما ها؟ وشو صار كثافة دقنك؟ عندي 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 ماشي ماشي. اخوان هو بعمره ما قرا ولا comment لإلي. قريت، فاجأتك صح؟ فاجأك عندي، ما تاكلي هم. تعالوا نتفق اتفاق، لحس انه هيك انتو بتعطوا حب وحنان، نسكر التعليقات كلها حب وحنان، بعدين بنرجع بنكفي اسئله. يعني عبالي اشوف كل التعليقات حب وحنان. جربوا جربوا هيك، 1 2 3، يلا نجرب كلنا مع بعض حب وحنان. شو سر جمالي؟ Good question بصراحة. Because my color eyes is green. فاجئك. ايش حيطلع قصص وفيديوهات. ايام بعطيكم مواد، يلا محتوى. ايه حب وحنان، كمان حب وحنان. قبرني الله. شوف ما احلاكم. شوف شوف يلي بفوت هلا على ال live بده يتفرج، شو بشوف؟ بشوف حب وحنان. حمادات عم يعطوا لفنانهم المفضل حب وحنان. شوفوا اللذاذة. ليش انت كتير لطيف؟ انا عادي معلم، انت اللطيف حياة الميم، انتو هيك بتشوفوني، انا ثقيل بالحقيقة. ها حب وحنان، حبيته. يلا هلا صار فيكم تسألوني، صار فيكم تسألوني اللي بدكم اياه. ليك الرفقات بيحبوك. السؤال الأهم إنه ليه بس رفقاتك بيحبوني؟ ليه أنت ما بتحبيني؟ مش ناوي تيجي على مصر؟ لك تقبرني مصر إلهي. بلا كتير عبالي. مين ما صوت لي اليوم؟ مين ما صوت لي؟ خبروني اللي ما بيعرف شو سر العلاقة القوية والمحبة اللي ماشي؟ okay، شو سر العلاقة القوية والمحبة اللي بيني وبين ال fans؟ هو لانه انا قريب منهم وحرفيا قريب منهم لدرجة انه انا بعرف مين ناجح ومين الراسب، مين عم بدرس ومين لا انا قريب من الناس اللي بحبوني وشفاف معهم لأبعد الحدود. فمش فكرة تواضع، هي فكرة انه هن حبوني لاني هيك، فبعد ما حبوني كيف بدي ما يعني ماشي. يلا okay. يعتبرون انتو. اللي بيجيب علامة تامة بياخد follow بصراحة. أنا وميرو بنحبك، وأنا وحالي بنحبكم. أخوي فضايحنا لا تحكيها بربك، مثل إنك جايبة 10 من 15. لا لا أبدا ما بحكي فضايح أنا، عادي عادي، سرك كبير. تك تك شيكة الشيكة. ما راضي هذا، هي آخرة اللي ما بيدرس عندي، حظبطكم. دوبشون هيك حبيت طلع عليكم طلة جدا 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 سريعة، اطمن عليكم، تطمنوا علي، نشوف شو وضع الرواق عنكم. بحياة امكم بلا تصميمات تربوني، نكون متفقين بلاها. ماشي؟ ويني على اليوم؟ بس جيت تسكر. لا انت وينك؟ وينك؟ على اساس big fan وقريبة جدا وطول الوقت موجودة وتصميم وقصص، ولما افتح live تختفي. حردت بصراحة. وين يا اليوم؟ فعلا ما بتستحي والله، انه انت اللي ما بتستحي، انتوا اللي ما بتستحوا، لانه هلا حتشبعوني تصاميم يربوني. فمن هلا، من هلا انا من هلا عرفان شو الطبخة. ماشي ماشي، عندي اقسم بالله لو وزن باللايفات الجاية، وهي اقسمت بالله. ماشي. كريوز كذابين، اقسم بالله كذابين. حمالات حقراء. تحبوا الجدي؟ عندي، عندي، ها، عندي. عم بتراهنوا كمان؟ ماشي ماشي يا شوية حمادات. أنا حباب، إيه صح صح، أنت حباب. شو غدرت فيكم انتو نايمين؟ اذا انت نايم بهذا الوقت، انت غادر بالحياة كلياتها، انت غادر بالمستقبل مبدئيا. انا ما دخلني. بعدين خبرتكم عن story، قلت انه بدي افتح بعد شوي. يا ضي القمر عودي مردي على القضبان، يا ضي القمر جودي والجاد في هلال، ويا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العيد يأتيني بنظرة زوينة. يلا انتبهوا حالكم وضلكم بخير، تقبشوني، لا تصموا علي وربوني بحياة امكم. خلينا نصحاب، خلينا نصحاب، والله بوزن باللايفات، اصلا ما تفتح، خلص بطلت. يلا، انا بعرف انه انتم حتصموا علي وربوني وانا.